كنا مراهقين من البدوان نروح للزوراء، الساعة بال4 طبيت للزوراء، فاكو بنيه باوعت علي ضحكت. قلت لهم يا ولد هاي البنية ضحكت، لازم اليوم ارقمها. البنية يمشي تباوع علي وتضحك. انا من تضحك شو اسوي؟ اطق لي اخي هيجي واقف هيجي. صارت بال5 خابروني، هم عافوني جماعتي. قلت لهم اليوم الا رقمها. راحت مسافة قعدت ويا اهلها، جاي ويا اهلها، تباوع علي هيجي تضحك، انا قبل تضحك اسوي هيك. المهم صارت بال6 بال7 يخابروني انا وراها. كل شيء صار ساعة ب8، هم هلا قاعدين يعني العائلة دزوها على عشاء فردت. ما اقدر لها، قلت هاي فرصتي بعد. رحت جاي اطلب نوبل كاشير، قلت لها مرحبا، قالت تفضل خويا. انا قالت تفضل خويا، صارت عندي صدمة. قلت شنو تضحكين؟ شنو خويا؟ قلت لها خويا على بس انت يعني من طبيت اللي جاي اشوفك تضحكين. قالت لا.